اجوا الابطال. اسكتي. ليه وقفتوا ال music؟ بدنا نرقص، رقصونا. اسكتي فضحتينا، شو صار لك نادية؟ ما حدا بيغادر مكانه، الكل بيضل بالمحل. بدي كل الصور اللي تصورت، وبدي نسخة عن كل الهاردات تبع كاميرات المراقبة. بتلموا موبايلات الكل وهي بتشحط لي اياها على الفرع. حاضر سيدي. ليش؟ ما عملت شيء انا، ليه؟ لك اتركني، وين اخذيني؟ ما عملت شيء، اتركوني. هذا الشاب يلي بلغ سيدي. هات لشوف شو شفت. سيدي أنا دورت على المعلم فضل بكل مكان بالبار ما لقيته، قلت أكيد بيكون بمكتبه، وأنا رايح على المكتب لقيت حدا طالع من المكتب لابس dancing bear. تمام، ولما فتت على المكتب شفت اللي شفته. عمليات عمليات، عمم على كل الحواجز وفهم العناصر. في مشتبه فيه لابس لباس dancing bear، أي حدا بيشوفوه لابس لباس دمية أو لباس بني صوفي فوراً يوقفوه ويبعثوا لنا خبر. ليش كنت عم تدور عليه؟ سيدي هي البنت كانت عم تسأل عنه. ليش كنتي عم تسألي عنه؟ سيدي هو كان وعدني بطاولة، ولما اجيت انا ورفقاتي ما كان في طاولة نقعد عليها، فقلت بسأله شو يلي صار. سيدي أنا والله ما تركت مكاني، فينك تسأل كل يلي كانوا موجودين. إيه سيدي أنا رحت دور عليه، ولما فتت لقيته هيك، الله وكيلك. مع ذلك مضطرين نستضيفكم عنا.